لك الكنزه ب 15، لك ب 15، ب 15. لك انا شو بدي منك؟ ما بدي منك الا مشاركة هذا الفيديو. الكنزه ب 15، هي ال medium، هي ال medium، هي ال medium، لك هي ال medium، ليك ما احلاها. 15، اعمل لي مشاركة بخدها 15، ما عملت لي مشاركة هي ب 25 الكنزه، احلى كنزه ب 15000. هي كنزه قطن مكفوله، لا تقول لي قطن ومكفوله، هي الكنزه قطن ومكفوله. شوف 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 35 اذا بتعمل لي مشاركة، ما عملت لي مشاركة هي الكنزه ب 45000. احفظهم هدول، عم اقول لك اياهم، ال 15 20000 نقشه فيها. هي النقشات medium large X X، وهي النقشات medium large X X، وهي النقشات medium large X X، تشكيل كبير. وهذا العرض بكره بس، هذا العرض بكره بس باذن الله تعالى. بتجي وبتلحق من اول ما بتشوف الفيديو انزل. شوف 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 الالوان، اوعى اوعى لك، اوعى اوعى اوعى، شوف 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 الالوان، لك شوف الالوان يلعن لك، لك ايش هو هذا، لك ايش هو هذا، شوف شوف لك شوف لك شوف لك شوف لك شوف اللي ب 35، لك شوف لك شوف اللي ب 35، لك شوف لك شوف اللي ب 35. ما بدي الا مشاركة، ما بدي الا مشاركة، بتاخذ بهذا السعر. عمو كنزه رجالي اليوم عم تنباع ب 100. طلع طلع طلع، نحن ما عم نحكي على البضاعة يلي كيف ما كان تبع اللي عم يحطوها خلينا ساكتين. بضاعة نظامية، بضاعة ثقيلة، بضاعة قطن. خلصنا من هي 35 اذا بتعمل لي مشاركة. هاد 75، هاد من ال 46 لل 56، حبة ليكا ما في، باكستاني اصلي. وعلى التحليل اذا بدك ب 125، ب 125. هاد شو عنا؟ الالوان بتجنن، الالوان شغله. شوف يعني كل على طول مع هي لك ليك الاكياس، كل قصة ومع كيس. خلونا نشوف شو اللون هذا، املي منه. ليك ليك ما احلاه. بعدين ليك ليك واقف، شوف الطول، شوف الطول. هلا هذا في منه boyfriend وفي منه عادي. شوف الطول ما احلاه. يعني بنطلون اخذ حقه، اخذ قياسه، وما عم جيب لك بنطلون هالقد واجدب عليك 50 و60 وتعال عندي بتلبس بنطلون يومين بعدين بتكبه. الله لا يبارك لك. لا نحن ما بنخليك تقلنا الله لا يبارك لك. عندي بيجامه قطن تركي بتجنن. لبيس، انا وينك؟ ما ببيع الا اللبيس، اللي بيعرف يلبس بيجي لعندي. هي البيجامه قطن تركي سكوبا، قطن 100% تركي. هلا برجيكم السكوبا. شوف هذا لون، هذا لون، وهذا لون، وهذا لون. شوفي اللون ما احلاه. شوف شوفي القطعة، medium large X و X. عمو هي ب 150، هي القطعة ب 150، بتلبسها بتفتخر. هي القطعة بتلبسها بتفتخر فيها، مو اي قطعه عم بعطيك. يعني الشباب البكوات اللي عم يجوا لعندي عم بيعرفوا شو عم بياخذوا. بصير لها شيء، اذا كنت ساكن وينك بالنبك بتاخذ تاكسي على حسابي وبترجعها وبعطيك اجره التاكسي وبرجع لك اياها كمان. اذا بيصير لها شيء، ختم كفالة من المحل اذا بيصير لها شيء. هي medium large X XL، اللي جاي من ال XL للخمسة كمان. وينه هدول؟ شوف اللي جاي من ال XL للخمسة، لك شوف الخوجنه، شوف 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 القطعة، كله الوان، هذا كله الوان ب 175، بتزيد ب 25000 بس. شوفي ما احلاها، شوفي القطعة، شوفي القطعة، شوفي اللون، شوفي الالوان تبعها. وين الوانها هاي؟ هاي الوانها كلها كلها في منها نفس الالوان، مشان ما نطول الفيديو عليكم. جاي منها هي النقشه الثانية. بدي ارجيكم شيء هلا. البيجاما هي نحن كوننا بال social media كثير عم نشوف ناس عم تعمل عروض وكذا وما بعرف شو، وما بدنا نحكي ونذكر اسماء، يعني عم يجدبوها. لك عمو الخوجنه 250، تلبس قطعه بتروح فيها، بتطلع فيها، بتنزل فيها، بتروح فيها على الجامع. قطعه خوجنه، مو قطعه خفه وسفه. يوم واحد صار من هون هيك. نحن محلات ابو باسل وهذا العرض من اول ما بشوف الفيديو ليوم كامل، يعني اليوم اذا نزل الفيديو اليوم الساعة 7 قاعدين لل 10 11، وبكره شغال العرض. ارجيني مشاركتك وخذ بهذا السعر يلي قلت لك عليه. نحن محلات ابو باسل، ميدان جزماتيه مقابل مطعم المحبة. هذا شو؟ هذا شو؟ طبعا قد ايه؟ خمسة قد ايه؟ طيب هي 75، هي 85. هلا الفرق بين هي وهديك، هي فليك بيقولوا لها هيك، هديك قطن جاي 100%، بس هي في شباب اخي بتحبها، بتحب انه مثلا تلبس ضيق، بتحب كذا، يعني هي جاية فيها حبه ليكرا، هي حقها برا اكثر 150 هي القطعة. تمام؟ شوفي القطعة ما احلاها، طبعا في تشكيل كبير منها، ارجينا هيك. هذا كله 75 و85. وعندي قمصان، القمصان بقديش نزلناها؟ ب 100، ب 125، ب 100، ب 100، اي قميص بتشوفه ب 100. شوف ما احلاه. 85. شو هو النص كم؟ 85. يا ابي قطنيات كاملة، عندي القطن ما بيحسس، عندي قطن ماركة قطعه ثقيلة ما بتحسس، ونحن ان شاء الله اسعارنا نحن مراقبينها قبل ما حدا يراقبنا فيها. ارجينا هالكتانات هدول ما احلاهم. اي جنس كتان، اي كتان شايفه من هدول، اذا كان لاغوس ولا عادي من 38 ل 48 حيكون بسعر بس 125000. شفتي هالكنزه؟ شفتي هالكنزه ب 75؟ بالله عليك اعطيني بنطلون كتان بيج، بالله عليك بيج. هذا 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 هذا، ايوه هذا هذا اعطيني اياه. شوفي الطعم، نحن هي 75، زدت لي هالبنطلون والبنطلون ب 125. يعني شوف الخوجنه والله العظيم، تروح على المحل ثاني طلع هيك تحتار، يعني شو بدك تاخذ؟ يعني شو بدك تاخذ؟ ما في شيء حلو. اعطينا، شوف اعطيني بنطلون يلبق لهي كمان. شوف الله يوفقك، اعطيني مالية الا الاسود، اعطيني شو اسمه؟ ايه اعطيني، اعطيني هذا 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 اللي فوق، اللي فوق، اللي فوق. ايه هذا هذا، إيه اللي مسكه. شوفوا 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 شوف لك شوف. بتعلق محلات ابو باسم. السلام عليكم.